جايتكم اول واضخم فعالية لمشاهدة مباريات منتخبنا العراقي، وعلى شاشة مساحتها 400 متر مربع وب16,000 متفرج، وسواء كنت بالكرخه وبالرصافه، فروحتك وجيتك راح تكون ببلاش بباصات وزارة النقل ومتطابقين. واذا كنت شايل هم للحر، فمشروباتك البارده علينا وبشكل مجاني. وتخيلوا يا عزيزي المشجع، التذاكر متوفرة بصنفين: للمدرجات ب 3000، وللمقاعد اللي راح تصير بالساحة داير مدار الشاشة ب 6000. ولان احنا مو بامريكا، فالتذاكر سعرها بالدينار مو بالدولار، وراح تلقاها عند موزعين المعتمدين اربعه، واللي هم Tea Time، United Sections ومافيا فيب. واذا كنت متعجل تروح لهم، فتقدر تطلبها اونلاين من خلال بطاقات تطبيق بلي. واكيد جاي يجي سؤال ببالك: يونس، وين موقعها؟ موقعها بالمنصور، وتحديدا بنادي الكرخ التربوي الرياضي. ولان احنا ويا منتخبنا بكل فوز وخساره، فلا تنسون تحجزون تذاكركم، وخلي نملي الملعب بالعلم العراقي دعما له وحبا بوطننا. وختاما، انا يونس مثنى، لا تنسون ال follow حتى لا يفوتكم شكو شيء جديد ببغداد، وبس.